Ak o orben bek bnevma av hopsu in jefjom av oms episit emfriti en otat خنهان مو إيفوش أرسلت روحك فغطاهم البحر وغطسوا إلى أسفل مثل الرصاص في مياه كثيرة. أف هبسو معناها غطاهم، افيوم أخدناها قبل كده ومعناها البحر، ايه مفريتي معناها مثل، هان موؤو معناها مياه. فصرخوا إلى الرب فجعل ظلاما بينكم وبين المصريين وجلب عليهم البحر فغطاهم، ورأت أعينكم ما فعلت في مصر وأقمتم في القفر أياما كثيرة. يشوع 24:7. يا رب يسوع، ما أعظم سر المعمودية المقدسة الذي لناه في أيام صغارنا، فهنا تشبيه لما حدث، فأنك أرسلت روحك القدوس يعمل في سر المعمودية، وغطى الماء الحال عليه روحك القدوس هؤلاء الشياطين، فتجددت طبيعتنا وزال سلطان الشيطان عنا، وغفرت الخطية التي كانت ساكنة فينا، ونقلنا وأصبحنا أعضاء في الكنيسة التي هي جسدك. فأعطني يا رب دوما أن أذكر عهد المعمودية. آمين.